السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين الخضري من جديد في الدروس ديال الإعلاميات المخصصة للناس اللي غيدوزوا امتحان فان فورماسيون فيليير ديال تي اس بي و تي اس دي. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لي فونكسيون ديال اي و او من بعد ما شفنا فونكسيون ديال سي وشفنا سي امبريكي. دابا غنشوفوا كيفاش كندخلوا لي فونكسيون اي و او في وسط لا فونكسيون سي وكيفاش هو التريتمون ديالها. دونك على بركة الله. دونك اذا بغينا نسقسيو شنو الدور ديال فونكسيون اي و او. الدور ديال فونكسيون اي و او هما كيعملوا كومبينيزون ديال بزاف ديال لي كونديسيون. شنو معنى كومبينيزون ديال بزاف ديال لي كونديسيون؟ التمارين اللي خدمنا لحد الان كان كيكون عندنا مثلا ماشي يكون ادمي، خصو يكون معدل اكبر من او تساوي 10. يعني خصنا كونديسيون واحده، اذا كان معدل اكبر من او تساوي 10 يكون ادمي. دابا اللي غنشوفوا اليوم ان شاء الله مثلا ماشي يكون ادمي، خصو يكون معدل ديالو اكبر من او تساوي 10 وعدد الغيابات ديالو اقل من 5 مثلا. دابا كنعطي مثال، يعني باش يكون ادمي خصهم يتحققوا جوج ديال لي كونديسيون. سي بون. دونك فوقاش كنستعملوا اي ولا او؟ ملي كيكون عندنا بزاف ديال اما جوج لي كونديسيون، ثلاثه لي كونديسيون، اربعه كونديسيون خصهم يتحققوا عاد باش يعملنا ديك التريتمون ديال فالور سي فغي. اذا ما تحققوش غيمشي يعمل ديك فالور سي فو. السانتاكس ديالها هو التالي. المهم اما كنستعملوا اي اما كنستعملوا او. اي يعني خصهم يتحققوا ديك لي كونديسيون كاملين عاد باش يعمل فالور سي فغي. اذا ما تحققتش غير واحد الكونديسيون غيمشي يعمل فالور سي فو. اذا كانت عندك مثلا او غتحقق غير واحد الكونديسيون غيعمل فالور سي فغي. يعني فوقاش غيكون ديك الساعه فالور سي فو اذا ما تحققت حتى واحده فيهم. كاين شنو هو السانتاكس ديالها؟ دونك كان ما تساوي سي كنفتح القوس، ثم كتعرفوا بان هذا المكان هذا هو اللي مخصص كونديسيون اللي كنا كنعملوا فيه التيست لوجيك. يعني كنا كنستعملوا فيه كونديسيون. دابا هنا ملي كتم تساوي سي كتفتح القوس، كتمل اي ولا او وكتفتح القوس. هاد فتحه القوس هذه اما د اي اما د او، ياك؟ كتمل الكونديسيون الاوليه ديالك. شنو معنى كونديسيون؟ قلنا كونديسيون دائما كيكون عندك فالور اوبيراتور دو كومباريزون، هما ديك اكبر اصغر من او تساوي اللي شفنا مع بعضنا، فالور اخرى، ياك؟ يعني عتما الكونديسيون الاوليه ديالك نقطه فاصله الكونديسيون الثانيه ديالك كانت عندك مثلا حدك هنا صافي غنشدوا القوس ديال اي ولا او. اذا كانت عندك شي كونديسيون اخرى عاود نقطه فاصله كونديسيون 3 نقطه فاصله كونديسيون 4 وتينا ماشي. شحال ما كانوا لي كونديسيون. الناس اللي كيخطاو الناس بزاف هما كينساو ما يشدوا القوس هذا، القوس ديال اي والقوس ديال او. هنا كينشد. علاش كينشد هنا؟ حيت هذا هو المكان الخاص بالكونديسيون، بالتيست لوجيك. هذا هو المكان الخاص بالشرط. يعني صافي تقاضات، يعني اي و او الدور ديالهم هما يجمعوا لنا لي كونديسيون. ملي كنساليو كنعملوا نقطه فاصله فالور سي فغي، نقطه فاصله فالور سي فو، كنشدوا القوس ديال سي. فوقاش غيجينا هاد فالور سي فغي؟ اذا كانت عندنا اي خصها تحقق الكونديسيون الاوليه والكونديسيون الثانيه والكونديسيون الثالثه. خصهم المهم الكونديسيون اللي عندك هنا خصهم كاملين يتحققوا. اذا ما تحققتش غير شي وحده فيهم كيمشي فالور سي فو. اذا كان عندنا باغ كونتر او يتحقق غير كونديسيون واحده، حيت هذه او غير تحقق واحده كامل فالور سي فغي. فوقاش غيمشي فالور سي فو؟ اذا ما تحققت حتى واحده فيهم. سي بون. كيفاش غنعرف فوقاش غنستعمل اي وفوقاش غنستعمل او؟ على حسب السياق ديال السؤال. دابا حنا نخدموا مع بعضنا واحد كيسيون هنايا. ها هو دونك عندي هنايا لي كليون، عندي هنايا تيب دو كليون، كاين غروسيست وكاين ديتايون. غروسيست كيشري بالجمله، ديتايون كيشري بالديتاي. هنا عندنا ديسينياسيون اللي شرا، ياك؟ هنا عندنا البري يونيتير، الثمن الوحده. مثلا اليو اس بي كيعمل 16 100 درهم، كلافي كتمل 60 درهم. هنا لا كونتيتي، لا كونتيتي عندك هنايا مثلا هادي شرا 1500 درهم، هنا شرا 50 اكسيتيرا. صافي. دونك المونطون، بالنسبه للمونطون دونك ساهل. المونطون شنو نعمل؟ نضرب بري يونيتير في لا كونتيتي. دونك tout simplement je vais faire égal les ciseaux majuscules égal. donc عندي بري يونيتير E4 دونك كتبنا E4 غنعمل فوا، وعندي لا كونتيتي F4 دونك عملنا F4 غنكليكي على اونتري. صافي. دونك هنا غنجليسيو، ياك؟ مو اذا كنتو في التيوري عاود تجيني هنا تساوي، عاود عندك هذه E5 E5 غنعمل هنايا الضرب، عاود نضرب فين؟ في F5 وانا ماشي E6 كيساوي. دونك اذا بغيت دابا حنا بما اننا في الاكسل سا سوفي دو غليسي. دابا حنا سي بون. دابا نشوفوا لا غوميز. لا غوميز شنو قالنا هنا؟ لا غوميز، غوميز التخفيض شنو غيكون؟ غيكون 20% si le client est de type grossiste
et la quantité supérieure est égale à 100. Donc 20% إذا كان client de type grossiste et la quantité supérieure est égale à 100. 10% dans le cas contraire. Donc شنو فهمنا؟ ماشي يكون 20%، ماشي خصو يكون كليون غير جروسيست. اذا كان خصنا مثلا اذا كان عندنا قال لك اذا كان كليون غير جروسيست غيكون 20%، كنا نخدموا بسي عاديه. دابا هنا لا، خصو يكون كليون جروسيست وخصها تكون لا كونتيتي سوبيريور ايكال ا 100. خصهم يتحققوا هادو بجوج ماشي يكون 20%. اذا غير واحده فيهم ما تحققتش غيكون 10%. دونك بما اننا استانسنا كنستعملوا كنخدموا بهذا الطابلو، ياك عاقلين عليه ياك، هنا غيكون عندي لي كا هما الحالات، وهنا عندي تريتمون. دابا انا عندي شحال عندي لي كا؟ عندي جوج لي كا ياك، عندي كا الاوليه وعندي كا الثانيه. فوقاش غيكون 20%؟ فوقاش غيكون 20%؟ خصهم يتحققوا لنا جوج لي كونديسيون، خصو يكون غروسيست والكونتيتي اكبر من او تساوي 100. خصهم يتحققوا هادو بجوج غيكون 20%. ما كانش غيكون 10%. دونك شحال عندي د لي كا هنايا؟ عندي دو كا. دونك شحال نستعملوا ديال سي؟ اون فا ترافايي افيك، دونك غنخدموا بشحال سي؟ واحد سي، حيت عندي جوج حالات. دونك غنخدموا بهذا السانتاكس هذا، يعني نحترموا نفس القاعده، ها تساوي سي غنفتحوا القوس، اي غنفتحوا القوس، نعملوا الشرط الاولي نقطه فاصله الشرط الثاني، شدوا القوس ديال اي ونحنا ماشيين صافي. يلا اجي نخدموها مع بعضنا باش نزيدوا نفهموا. دونك غنخدموها مع بعضنا. دونك غنعملوا هنايا تساوي هاتي سي، غنفتح القوس ياك. دابا انا خصني يكون غروسيس والكونتيتي اكثر من 100 باش يكون 20%، وعندي هنا بيناتهم اي. دونك شنو قلنا كنعملوا؟ كنفتحوا اي وكنفتحوا القوس ديال اي. صافي دابا شنو خصني نعمل؟ خصني نعمل لا كونديسيون الاوليه. لا كونديسيون الاوليه خصو يكون غروسيست. فين عندي هنا اول تيب دو كليون؟ ها هي سي 4. سي 4. دونك شنو نعمل هنايا؟ سي 4 اش عندها؟ تساوي ما بين كيومي ونكتب غروسيست كما عندي، حيت حنا قلنا دائما كونديسيون كيكون عندك فالور وعندك الاوبيراتور دو كومباريزون فالور اخر. غنعمل انا نقطه فاصله. دابا هذه نقطه فاصله باش نمشي للشرط الثاني، هي الكونتيتي اكبر من او تساوي 100. فين عندي هنا اول كونتيتي؟ اف 4. دونك شنو نعمل هنايا؟ اف 4 اكبر من او تساوي، ها هي اكبر من او تساوي 100. دابا هنا الناس كيخطاو باسكو هنا تقاضينا يعني تقاضاو لي كونديسيون. خصني نشد القوس ضمن ديال اي، صافي تقاضى الدور ديال اي. غنعمل هنا نقطه فاصله. اذا تحققوا هادو بجوج شنو يعمل ليكسل؟ يعمل 20%. غنعمل كيومي، غنكتب هنايا 20%، غنشد كيومي، غنعمل نقطه فاصله. اش كتعني بهذه النقطه فاصله؟ بان ما هو غروسيس ما هو كونتيتي اكثر من 100. يعني حنا قلنا دائما هاد اوخ ما كنعملوهاش. دونك نيشان غنعمل هنايا 10%. صافي دابا عاد كنشد القوس ضمن هذه اللي شديت ديال سي. دونك هذا هو السانتاكس ديال الفونكسيون. سي بون. دونك انا احترمت ديك القواعد. ها هي اي، ها القوس ديالها، همت الكونديسيون الاولى نقطه فاصله، كونديسيون الثانيه شديت القوس ديال اي. صافي نعمل لكم اذا باش تشوفوها بالكولور. ها هي صافي موراها نقطه فاصله فالور سي فغي، ها هي 20%، فالور سي فو 10%. يلا اجي نجربوها مع بعضنا. دائما كنعملوها نساحيت باش نفهموا عاد ديك الساعات. دونك غنجي هنا نكوبيها كوليتا صافي. دونك ها هي. يلا اجي نتاكدوا فوقاش قلنا خصو يكون 20%. خصو يكون غروسيس كونتيتي اكثر من 100. هذه جات 20%، هذه جات 20%، هذه جات 20%، حيت كاملين بهم عندهم غروسيس كونتيتي اكثر من 100. لو كانت هنا مثلا جيت هنا كونتيتي وعملت مثلا هنايا 10، لاحظتوا جات 10%، حيت واخا هو غروسيس كونتيتي ماشي اكثر من 100. سي بون. يعني فوقاش خصو يكون 20%؟ خصو يكون غروسيست وكونتيتي اكثر من 100، اكبر من او تساوي 100. صافي دونك احنا خرجنا الغوميز. دابا شنو غيكون كيساوي مونطون ابري غوميز؟ الثمن بعد التخفيض. ديجا خرجنا في الثمن اللي قبل. دابا واش شنو كان غيخلص؟ المونطون. يعني فين عندي هنا مونطون موجود جي 4. دونك جي 4 شنو معنى غوميز؟ غوميز هو تخفيض، يعني نعملو ناقص. شحال غينقص هو؟ هاد النسبه هادي هي النسبه د الغوميز. يعني خصني نسيليكسيوني هاد الغوميز هادي فين موجوده اش 4. اش 4 كنعاود نضربها في المونطون. يعني كنعملو الثمن ناقص الغوميز في الثمن. كنكليكي على اونتري. قلنا دائما اذا بغيتو تاكدوا عملوا في المونطون، جربوا تعملوا هنا 100. شحال هي 20% د 100؟ هي 20. يعني شحال خصها تجينا؟ 80. ها هي جات 80. اجي نجربوا نعملوا هنا 200. هنا عندي 20%. شحال عندي 20% د 200؟ يعني 20 و20 هي 40. شحال خصها تجي؟ 160. يعني كنعملها هيدا باش كنعرف بانها صحيح. صافي دونك حنا نجر. سي بون.
دونك احنا عملنا مونطون ابخي غوميز. دابا نشوفوا لا تي في ا. التي في ا عاود عندنا كيسيون عليها، قال لك تي في ا غتكون 20% سي لو كليون اي دو تيب غروسيست او لو مونطون اكبر من او تساوي 150,000 و15% دون لو كا كونترير. يعني دابا هنا شنو الفرق ما بين هذا السؤال هذا والسؤال اللي قبل؟ هو عندنا هنا او، ما عندناش هنا اي. انا مثل لكم العين باش تشوفوا اي و او. دونك باش نعملوا هذا الجدول هذا اللي كنعملوا دائما ليكا الحالات اللي عندنا خصو يكون غروسيست او المونطون اكبر من تساوي 15,000 150,000. اذا تحقق غير واحده من هادو غيكون 20%. دون لو كا كونترير يعني هي اوتر شحال غيكون 15%. دونك شحال عندي د ليكا هنايا؟ عندي جوج ليكا. شحال غنستعملوا ديال سي؟ غنستعملوا واحد سي، ولكن هنا عندي معامل مع او، يعني غنعملوا نفس الطريقه قبيلاتي. غنعمل تساوي، غنعمل سي، غنفتح القوس. دابا فعوض غنفتح اي غنفتح هنايا او، غنفتح له القوس. لا كونديسيون الاوليه هي غروسيست، فين عندي اول تيب دو كليون سي 4. دونك شنو غنعملوا هنايا؟ غنعملوا هنايا سي 4 اش عندها؟ تساوي ما بين كيومي غروسيست، وغنشوط كيومي نقطه فاصله. الشرط الثاني هو المونطون اكبر من تساوي 150,000. فين عندي هنا المونطون؟ ها هو المونطون، فين موجوده؟ جي 4. دونك بما ان جي 4 غنعمل هنا جي 4 عندي هنا اكبر من او تساوي، اكبر من او تساوي 150,000 ياك. دونك دابا سالينا لي كونديسيون ديالنا. دونك خصني نشد القوس ديال او، عندكم تنساو شد القوس ديال او نقطه فاصله. دابا شنو غنعملو تريتمون؟ شنو هو التريتمون؟ 20%. غنفتح كيومي غنكتب هنايا 20%. لا سي باردون، غنعملو هنايا 20%. ما كانش نقطة فاصلة ما بين كيومي غنعملو 15%. صافي غنشد كيومي وغنشد القوس ديال او. سي بون؟ فهمتوا السانتاكس ياك؟ دونك عملنا تساوي سي، فتحنا القوس، او فتحنا القوس، عملنا كونديسيون الاولى نقطة فاصلة، كونديسيون الثانية شدينا القوس ديال او. إذا تحققت واحدة فيهم نقطة فاصلة 20%، ما كانش غير 15% كنشد القوس ديال سي. يلا اجي نجربوها مع بعضنا. ها هي صافي. دونك ها هي خدامة. دونك فوقاش كيكون 20%؟ اما كيكون غروسيست، شفتوا؟ اما غروسيست. باش نشوفوا شي حاله مثلا ديتايون خصو يكون عنده المونطون اكثر من 15,000. اجي نبدلوا هذه مثلا، هذه ديتايون. دابا اذا جيت لهنا نعملوا هنا 160,000. ها 160,000. لاحظتوا بان جات 20%، واخا ماشي غروسيست، حيت ما عندكم هنا او اما يكون غروسيست اما يكون المونطون اكثر من 150,000. سي بون. شنو غيكون كيساوي هنا المونطون تي في؟ مونطون تي في غيكون هو المونطون ابخي غوميز، يعني مونطون هذا الاخري ما ماشي مونطون هذا. دابا هذا المونطون صافي وقع له التخفيض، يعني دابا الضريبه تخلص على المونطون ابخي غوميز. يعني هذا تي في واش كتزيد ولا كنقص؟ كتزيد، يعني من زائد ياك. صافي هذه عملنا اي 4 زائد. فين عندي موجوده التي في؟ جي 4. ها هي كنعاود نضربها في المونطون تي في، يعني المونطون تي في اللي عندي هنا اي 4. صافي. دونك شنو عملت؟ اي 4 زائد جي 4 اي 4، يعني كتسمى ثمن زائد تي في في الثمن. صافي غنجي لهنا وغنجر. صافي. دونك هيدا كنكونوا خدمنا ليكزارسيس نيميرو 1 اللي فيه اي و او. دابا باش نزيدو نفهمو غنخدمو التمرين الثاني. هذا اكزامان دو فان دو فورماسيون ديال العام اللي فات ولا العام اللي قبل اللي فات. المهم هذا جانا في الامتحان. دونك حتى هذا فيه اي و او. دونك اجي نقراوها مع بعضنا ونحاولوا نطبقوا داكشي اللي قرينا. دونك عندنا هنايا لي ريفيرونس هادو ديال البرودوي ميديكال. لي ريفيرونس عندنا هنا الفورنيتور، كاين هنايا سيرينغي، عندك ايغوي، عندك سيزو، تيرمومتر اكسيتيرا. هذا الثمن ديالهم. هذا لا كونتيتي اللي غنشريو ياك، لا كونتيتي. هذه عندك هنا تيب واش كونسومابل ولا نون كونسومابل. صافي. دونك مثلا بحال السيزو المقاس اللي كيكون في السبيطار هذاك نون كونسومابل. مثلا اذا كان عندك الوانتيس ولا لي كان كيكونوا كونسومابل. صافي سي بون. هنا عندك المونطون، خصنا نخرجوا المونطون. هنا خصنا نخرجوا لا غوميز، وهنا مونطون غوميز، هنا توتال تي تي سي. دونك المونطون بحال اللي عملنا قبيلاتي. دونك انا تساوي كنضربوا البري يونيتير في الكونتيتي. فين عندي بري يونيتير دي 4. اللي تنكبركم شويه باش تشوفوا. صافي. دونك غنجي هنا تساوي دي 4 مضروبه فين في او 4. او 4
صافي هنا نعملو عاود دي 5 او 5 دي 6 او 6 حنا ماشيين دونك انا باش ما نتعطلش انجور سي بون. دابا خصنا نقراو هنا لا غوميز. لا غوميز شنو قال لك؟ شوف لا غوميز ا اكوردي اي دو 3%. يعني لا غوميز شحال تكون 3%. دوكا 3% غنزل هنايا في التريتمون. انا ديما كنمد الجدول باش كتفهموا 3% 3% فوقاش pour les fournitures consommables. يعني الشرط خصو يكون consommable dont la quantité est supérieure à 1000. يعني شنو فهمتو هنايا؟ ماشي يكون 3% خصو يكون consommable وخصها تكون ياش la quantité supérieure ou égale à 1000. اجي واذا ما تحققوش هاد الشرط شحال تكون الغميز؟ معروفه غتكون شحال؟ 0%. يعني معروفه اذا ما كانتش 3% شحال تكون هنايا؟ 0% بلا ما يقولها لك في السؤال، يعني معروفه. صا دونك هنايا اوتر يعني الحالات اللي بقاو. دونك بما ان عندنا هنايا دون لا كونتيتي، يعني من هذا السؤال كتعرف بانك هنا تخدم سي مع اي، حيت هنا خصهم يتحققوا بجوج، خصو يكونوا كونسومابل او كونتيتي اكثر تساوي 100 عاد يعمل 3%. اذا غير ما تحققتش واحده فيهم خصو يعمل 0%. شحال عندي د لي كا هنايا؟ عندي جوج. دونك شنو غنستعملوا هنايا؟ غنستعملوا واحد سي ياك. دونك غنستعملوا واحد سي ها هي، وهنايا غنستعملوا افيك لا فونكسيون اي. يعني اجي نخدموها مع بعضنا. انا كنعمل هاد الجدول باش تفهموا. يجي شي واحد ما فهمش شي حاجه ديك الساعه تيخليها لي في الكومونتير ونزيد نشرح له. يعني اجي نعدلوها مع بعضنا. دونك شنو غنعملو تساوي، غنجي هنا نعمل سي، غنفتح القوس، غنعمل هنا اي، غنفتح القوس. اول حاجه خصو يكون كونسومابل. فين عندي اول تيب؟ اف 4. دونك غنعمل هنا اف 4 ايكال ما بين كيومي كونسومابل كيما عندي مكتوبه. سي بون. كنشد كيومي نقطة فاصلة، خصني نعمل الشرط الثاني. الشرط الثاني هو كونتيتي أكثر من 1000. فين عندي أول كونتيتي؟ ها هي أو 4. دونك غنعمل هنا أو 4 أكبر من أو تساوي 1000. غنشد القوس ضمن هذا القوس اللي كنشدو، هذا القوس اللي غنشدو ضمن ديال اي حيت قضى الدور ديال اي نقطة فاصلة. إذا تحققوا هادو بجوج شحال يعمل؟ 3%. دونك غنفتح هنايا كيومي وغنعمل هنايا 3%. 3% نشد كيومي نقطة فاصلة ما تحققوش هادو شنو نعمل؟ 0%. دائما ديك الحالة الثانية ما كنعملوهاش، يعني معروفة اللي بقات اوتر 0%. كنشد كيومي وكنشد القوس ديال سي. سي بون. دونك انا منكم هادوك كولو باش تزيدو تفهموا. ها هي انا اللي كنخاف اللي كينساو الناس بزاف هما ديك الشدات القوس ديال اي، هذيك اللي كتنسى بزاف. صافي دابا نجي نجربوها مع بعضنا. هادي جات في الامتحان كنظن عام الاول. صافي ها هي دابا نجربو. دونك هادو علاش جاو 3%؟ حيت هما كونسومابل وشحال عندهم كونتيتي اكثر من 1000. صافي هادي كونسومابل كونتيتي اكثر من 1000. اجي نجربو مثلا اذا كانت هنا كونتيتي ماشي اكثر من 1000، مثلا نعملو هنايا 500. لاحظتوا شحال رجعت 0%. فهمتوا الفكره؟ دونك ماشي يكونوا 3%، خصهم يكونوا كونسومابل كونتيتي اكثر من 1000. مونطون غوميز ديجا خرجناه مع بعضنا ياك. مونطون غوميز شنو يكون كيساوي مونطون غوميز؟ مونطون غوميز كيساوي مونطون يعني هي جي 4 ناقص، حيت عندي غوميز تخفيض، ناقص الغوميز. شحال عندنا الغوميز هنايا؟ اش 4. دونك اش 4 كنعاود نضربوه في المونطون اللي هو جي 4. كنعملو الثمن ناقص النسبة في الثمن، ثمن ناقص نسبة في الثمن. إذا كانت عندي زيادة كنعمل الثمن زائد نسبة في الثمن. صافي دونك هنا اونتخي وغنجر. صافي هنا توتال تي تي سي يعني الثمن بعد الضريبة. شنو نعمل هنا؟ تساوي غيكون هو الثمن مونطون غوميز يعني الثمن الاخري، هادي مونطون ابخي غوميز. هادي باش نصحح، هادي مونطون ابخي غوميز الثمن بعد التخفيض، يعني من الثمن ناقص النسبة في الثمن. سي بون. دابا انا التوتال تي تي سي شنو غيكون كيساوي؟ هو الثمن مونطون ابخي غوميز. ها هي اي 4. هادي القرايه ديالكم خصكم تكونوا عارفوها انتم الناس تي اس بي تي اس تي. شنو معنى تي تي سي؟ يعني الضريبه. انا من زائد ولا ناقص؟ انا من زائد. شحال كتكون الضريبه اذا ما عطاها لك شي؟ 20%. 20% ياك في المئة. عاود كنعاود نضربها في الثمن.
اللي هو اي 4. يعني كنعمل الثمن زائد نسبة في الثمن. دونك ها هي غنجي لهنا وغنجر. صافي هذا كنكونوا سالينا هاد التمرين هذا. سي بون. يلاه اجي نزيدو نخدمو واحد التمرين اخر تا هو جا امتحان العام اللي فات ولا اللي قبل اللي فات ما عقلتش بالضبط. هاد التمرين هذا هذا عاود فيه اي و او. دونك هنا عندك هنايا لي نون ديال كليون. هنا التيب ديالهم واش هما ايبيسري ولا باتيسري ولا سوبر مارشي. هنا المونطون ديال الكوموند ديال كل واحد فيهم. هنا عندنا لا غوميز. دابا هنا خصنا نقراو لا غوميز. هذا السؤال د لا غوميز قال لك seulement les pâtisseries bénéficient généralement d'une remise de 3% si le montant commande dépasse شحال هنايا 10000. شنو فهمتوا؟ seulement les pâtisseries. دونك هذا الشرط. دونك اول حاجه خصهم يكونوا ياش باتيسري. صافي خصهم يكونوا ياش باتيسري. هذا الشرط الاولي. bénéfice généralement d'une remise de 3% si le montant commande dépasse 10000. وخصو يكون montant commande ديالهم montant commande dépasse. شنو معنى dépasse؟ dépasse هي اكبر. يعني خصو اخر يقرا السؤال مزيان. اكبر قطعا اكبر من 10000. ناتي باردون من 10000. اذا تحققوا هادو بجوج شحال تكون لا غوميز؟ غتكون لا غوميز 3%. ياك غتكون لا غوميز 3%. هنايا 3%. الحاله الاخرى دونك غيكون عندي هنايا اوتر. الحاله يعني اللي بقات شحال غيكون 0%. سي بون. يلا نجي نخدموها مع بعضنا. دونك شحال عندي هنا لي كا؟ عندي جوج. شحال نستعملو ديال سي؟ غنستعملو واحد سي. دونك غنستعملو واحد سي. دونك غنجي لهنا غنستعملو واحد سي ها هي افيك لا فونكسيون اي. افيك لا فونكسيون اي. يلا نجي نخدموها مع بعضنا. دونك غنعمل هنا تساوي. غنعمل هنا سي غنفتح القوس. غنعمل اي غنفتح القوس. دونك لا كونديسيون الاوليه خصو يكون باتيسري. دونك فين عندي اول تيب؟ سي 4. عنده شي واحد يمشي لي فين كاينه باتيسري؟ نو سي 4. دونك غنعمل هنا سي 4 ايكال غنفتح كيومي غنكتب هنايا باتيسري وغنشوط كيومي. نقطة فاصلة. الشرط الثاني مونطون كوموند كثر من 10000. دونك مونطون كوموند عندنا في دي 4. دونك غنعمل هنا دي 4 أكبر من أو تساوي 10000. دونك دابا خصني نشوط القوس ضمن ديال اي. دونك غندوز نفس شي حاجة نقطة فاصلة. إذا تحققوا هادو بجوج شنو غنعملو؟ 3%. دونك غنفتح كيومي غنعمل هنايا 3%. غنشوط كيومي نقطة فاصلة ما تحققش هادي شنو غنعملو هنايا؟ 0%. وغنشوط كيومي وغنشوط القوس ضمن ديال سي. سي بون. قلنا دائما ملي كنعمل هاد الجدول هذا دائما هذه الحالة الأولية كنعدلها. الحالة الأخرى دائما ما كنعدلهاش. دابا نجي نجربوها مع بعضنا. صافي غنجي لهنا غنجر. دونك فوقاش كيكون 3% خصو يكون باتيسري ها هي والمونطون كوموند كثر من 10000. دابا هادي باتيسري كثر من 10000. هادي باتيسري كثر من 10000. هادي باتيسري كثر من 10000. إذا كانت مثلا شي وحدة فيهم أقل من 10000 مثلا تنعملو هادي 8000. صافي أنا بدات قيم باش تجي ها هي باتيسري عندها هنا 8000. دونك شحال جات هنا 0%. حيت واخا باتيسري ما عندهاش مونطون كوموند كثر من 10000 هذيك الشيء جات 0%. اذا كانت باتيسري وكان مونطون كوموند كثر من 10000 غتجي 3%. سي بون. دابا شنو غيكون كيساوي نيت كوميرسيال؟ نيت كوميرسيال يعني الثمن بعد التخفيض. دونك غيكون كيساوي مونطون كوموند اللي هو دي 4. نيت كوميرسيال دائما كنعملو فيه ناقص هو ناقص شحال عندنا الغوميز او 4. دونك غنجي نعمل او 4 كنعاود نضربها في دي 4. صافي اونطري. دونك هذا الثمن بعد التخفيض. دابا غنشوفو هنا ريغلومون ياك ريغلومون. صافي عندنا هنايا كونطون ولا كريدي واش خلصوا لها بالكريدي داكشي. هنا عندنا مونطون اسكونت. دابا جاي نقراو السؤال ديال مونطون. قال لك l'escompte s'élève à 2% si le règlement est au comptant. شنو فهمتوا من هنا؟ قال لكم بان l'escompte
غيكون 2%. اذا كان ريغلومون كومبتون، يعني اذا كانت هنا كومبتون غيكون ليسكومت 2%. ما كانش اذا كان كريدي غتكون 0%. دونك دائما نعملوا ديك اللي كان الحالات، يعني هنايا ما نخدموش هنايا سي مع اي ولا او، حيت عندنا كونديسيون واحده. شنو فهمتوا بالسؤال؟ نزيدو نفهموا. ليسكومت 2%، يعني تريتمون غيكون هنايا 2% زائد فوقاش غيكون 2% فوقاش اذا كان كومبتون. ها هو الشرط ديالي هنايا كومبتون، وغيكون 0% الحاله اللي بقات. يعني الحاله اللي بقات هي كريدي، حيت هما عارفين هنا بان كاين هنا كومبتون كريدي. يعني اذا كان كومبتون غيكون 2%، اذا كان كريدي غيكون 0%، ياك. ولكن هذا ليسكونت. نتوما هنا ما عندكمش ليسكونت، نتوما عندكم هنا مونطون اسكونت. لو كانت عندنا هنا غير اسكونت في هذه الخانه هذه كان غيكون عندي هذا هو الشغل ديالي تريتمون. ولكن دابا نتوما عندكم هنا مونطون اسكونت. مونطون اسكونت يعني شنو هو المونطون اسكونت؟ هو النيت كوميرسيال في ديك الاسكونت. يعني شنو خصني نعمل هنايا؟ يعني هنا تكون 2%، خصني نعمل هنايا ضرب المونطون، ضرب هذا المونطون اللي عندكم هنا النيت كوميرسيال. لازم يكون هنا نيت كوميرسيال باش ما تطوفوش. نيت كوميرسيال هنا يكون 0% في النيت كوميرسيال، 0% ضرب نيت كوميرسيال هي 0. فهمتوا الفرق؟ لو كانت عندكم هنايا اسكومت يعني كتسني بورسونتاج، يعني كان يكون تريتمون 2% 0%. ولكن بما ان عندكم نتوما هنا مونطون اسكومت يعني خصو الثمن الاخر كتضرب ديك النيت كوميرسيال ديك الاسكومت. يعني انا واش غنخدموا اي او؟ لا، انا عندنا كونديسيون واحده، يعني عندنا جوج الحالات. دونك غنخدموا هنايا بواحد سي، ها هي واحد سي، وما كاين لا اي لا او. دونك غنعملوا تساوي سي، غنفتحوا القوس. على بان عندي الشرط على الكونطون. فين عندنا اول كونطون؟ اول زعما ريغلومون جي 4. دونك غنعمل هنا سي جي 4 ايت ايكال، نفتح هنا كيومي، غنكتب كونديسيون ديالي كونطون وغنشوط كيومي نقطه فاصله. دابا اذا تحقق هادشي شنو هو التريتمون اللي غيعمل؟ غيعمل 2% في النيت كوميرسيال. شنو غيعمل؟ 2% في النيت كوميرسيال. دونك غنجي هنا نعمل 2% وغنعمل هنايا ضرب نيت كوميرسيال. فين عندي هنا النيت كوميرسيال؟ ها هو اف 4. اف 4 ما كانش نقطه فاصله. شنو غنعملو؟ كنعملو شي كريدي حيت هي معروفه اذا ما كانش كونطا يكون كريدي. يعني نيشان كنعمل هادي غنعمل ياش 0% 0% ضرب نيت كوميرسيال. نيت كوميرسيال هو اف 4. كنشد القوس سي بون. هاد 0% في اف 4 كان بامكاني نعملها نيشان زيرو حيت هي معروفه كتعطي زيرو، ولكن غنخليها لكم باش تفهموا صافي. ها دابا هادي غنكوبيوها تماك. دونك اجي نكوبيوها هنا في مونطون اسكونت، ها هي صافي. ها سي بون. دابا شنو عندك هنايا؟ عندك هنا النت فينونسيي. شنو كيساوي النت فينونسيي؟ غيكون كيساوي هو نت كوميرسيال ناقص ثمن التخفيض، حيت انا عندك هادو بجوج بهم فلوس. نت كوميرسيال فين عندنا موجود اف 4 ناقص اش مونطو اسكونت اش 4. علاش ما عاودتش هنا ضربت؟ حيت انا ما عنديش شي بورسونتاج. صافي غنجي لهنا وغنجر. لازم باش تفهموني مزيان حيت هادي كيدوخو فيها الناس ملي كنكون. اذا كان عندك مثلا باش نكبروا هادشي باش نشرحو مزيان. اذا كانت عندك مثلا هنا 100 درهم وهنا عندك 20 درهم التخفيض، دابا هادو جوج ديالهم فلوس. شنو غيكون كيساوي الثمن الاخر؟ شنو غيكون كيساوي الثمن الاخر؟ يعني تساوي 100 ناقص 20 يعني 80 درهم. ولكن نهار اللي يكون عندك بورسونتاج، مثلا اذا كانت عندك هنايا 100 ناقصوا نجربوا هذه، ومثلا كانت عندك هنايا 20%، شنو هي القاعده الرياضيه اللي كنعملوا هنايا؟ القاعده الرياضيه كنعملوا تساوي 200. اذا كان التخفيض كنعملوا ناقص، كنعملوا ديك 20%، ها هي 20%، يعني هذه النسبه التخفيض كتعاود ضربها في 100، كتعاود ضربها في 100 باش كتجي هنا 80. اذا كانت مثلا هنا عندك 200، شنو كنت غنعمل هنايا؟ كنت غنعمل 200 ناقص 20% في 200. فهمتوا الفرق؟ يعني اذا كان عندك هذا الثمن وهذا الثمن كتمل هذه ناقص هذه نيشان. اذا كانت عندك بورسونتاج كتمل الثمن ناقص بورسونتاج في الثمن. هذه ملي كيكون عندنا التخفيض، ملي كيكون عندنا زائد فعاود ناقص كنعملوا زائد. سي بون؟ كنتمنى تكون واضحه الفكره. دابا شنو باقي لنا هنايا؟ توتال تي تي سي. دونك توتال تي تي سي بحال اللي من قبيلتها غيكون هو النيت فينونسيي. دونك عندي اي 4 بما انه ضريبه نعملوا زائد، غنزيدوا شحال؟
غنزيدو 20% حيت الضريبه ملي كيعطيها لك شي كتكون 20%. 20% كنعاود نضربها في هذا النيت فينونسي اي 4 اونطري وغنجر. هايدا كنكونو سالينا هاد التمرين هذا. سي بون. نعملو واحد الراحه نفسو شي حاجه باش نخدمو التمرين الاخرين في هاد اي او. المهم انا ديزولي هاد الايامات عندي الخدمه وداكشي ما نقدرش نسجل فيديوهات بزاف. انا كنحاول دابا نعمل لنا فيديو طويل بزاف لو ماكسيموم، وغنخدم معكم فيديو واحد الفيديو غنخدمو الكي سي ام مع بعضنا. داك الكي سي ام اللي كنت عطيته لكم غنخدمو معكم ان شاء الله. ما تنساوش تابوناو في لاشين وتاكتيفيو الجرس باش كيوصلكم جديد، وتفاعلوا مع القناه باش كتزيدوا تحمسوني نسجل فيديوهات اخرين، خصوصا الناس د كازا اللي اجلوا لهم امتحانات. يعني باقي الغولاسيون بيناتنا تكون طويله ياك. يلا اجي نخدموا هذا التمرين هذا مع بعضنا. المهم كنت خدمته معكم، سجلته فيديو مسحته عاود، قلت نبدا معكم هذا الشرح ديال اي او باش يجيكم ساهل صافي. دونك هذا التمرين كنت خدمته ومسح ديك الفيديو ديالو باش نعاود نسجلو مره ثانيه. دونك السؤال هو هذا. دونك باش نعاود نشرحو، عندك هنايا هادو الاساتذه لي زونسينيون صافي. هنا الستاتيو ديالهم واش فاكاتير ولا بيرمانونت. فاكاتير كيخدموا بكونطرا يعني كيجي يقري شي سويعات كيمشي بحالو. بيرمانونت كيكون مرسم. هذا الدبلوم ديالو يعني ديك اللي خدام واش عنده ليسونس واش عنده دكتوراه ولا عنده ماستر. هنا الصالير اوغير شحال خصو يتخلص في الساعه. هنا لي نون دي زور شحال خدمت الساعات، وهنا المونطون اللي خصو يتخلص. سي بون. دابا حنا نقراو هنايا لا كيسيون. قال لك هنايا لا رينيميراسيون. المهم هذا اكزامان فان فورماسيون ديال تي اس بي. قال باردون جري واحد التليفون. دونك قال لك لا رينيميراسيون دي زونسينيون بيرمانونت، يعني اذا كان بيرمانونت الاساتذه الخلاص ديال الاساتذه بيرمانونت اي فاكاتير سو في سولون لو نوم دو زور ترافايي افيكتوي، على حسب عدد الساعات اللي خدموا. دابا هذه باينه. قال لك ان لو سالير اوغير ديبون دو ديبلوم اوبتوني بار لونسينيون. قال لك السالير غيكون متعلق بالدبلوم ديال الاستاذ. دونك لو سالير اوغير ديبون دو ديبلوم اوبتوني بار لونسينيون، يعني السالير اوغير غيكون كيتعلق بالدبلوم ديال لونسينيون. قال لك غيكون هنايا 120 درهم للساعه اذا كان لا ليسونس عنده لا ليسونس، 150 درهم للساعه اذا كان عنده ماستر، 200 درهم اذا كان عنده الدكتوراه. دونك شحال عندي لي كا هنا؟ عندي 3 كا. دونك باش نزيدو نفهمو غنجي لهنا. دونك ها هما لي كا اللي عندي. دونك شنو هما لي كا اللي كاينين؟ كاين ليسونس ماستر دكتوراه. دونك غنجي هنا ليسونس، دائما كنعمل الجدول باش نفهم ماستر دكتوراه. سي بون. دونك اذا كان ليسونس 120، اذا كان ماستر 150 وياخرى 200. 120 150 200 120 150 200. سي بون. دونك باش نخرج هاد الصالير اوغير دابا نشوفوا السؤال شنو كيقول لك. السؤال قال لك هنايا calculer le salaire horaire pour chaque enseignant. Calculer le salaire horaire pour chaque enseignant. دابا خصنا نخرجوا الصالير اوغير. دونك شنو غنعملوا؟ غنستعملوا هنا لا فونكسيون سي. لا فونكسيون سي. دونك شحال عندي هنا ديال لي كا؟ عندي 1 2 3. دونك شحال نستعملوا ديال سي؟ غنستعملوا 2 ديال سي. دونك غنجي هنا غنعمل تساوي سي، غنفتح القوس. على بان عندي الشرط عندي على ديك ليسونس ماستر دكتور، يعني على هذه على الدبلوم. فين عندي اول دبلوم؟ سي 2. دونك شنو نعمل هنايا؟ سي فتح القوس سي 2 اذا كان كيساوي الشرط ديالي ليسونس ما بين كيومي غنكتب ليسونس. صافي نقطه فاصله. اذا تحقق شنو هو التريتمون؟ شنو يعمل 120. عاود كنفتح نقطه فاصله اخرى باش نفتحوا سي اخرى. عاود نفتح القوس، عاود كنعاود نسيليكسيوني سي 2 للمره الثانيه، يعني موطع ديال الشرط سي 2. غنقول هاد المره اذا كان كيساوي ماستر، اذا كان كيساوي ما بين كيومي ماستر شد كيومي نقطه فاصله شنو عمل 150. 150 ما كنعملوش كيومي مش مورا يمكننا نحسبوا داكشي دائما اعداد ما كنعملوش كيومي. نقطه فاصله اش كتعني هذه؟ ما هو ليسونس ما هو ماستر، يعني معروفه بقات دكتوراه. دونك نيشان كنعملوا 200. قلنا دائما الحاله الاخرين ما كنعملوهاش. عملنا هنا 200 كنشد قوس ديال سي الاخريه وقوس ديال سي الاوليه. دائما الاقواس ديال سي كنشدوا من الاخرين. صافي دونك هذه هي الفونكسيون اللي استعملت. حنا نكبروها باش تشوفوها مزيان ونراجع معكم. دونك عملنا تساوي سي فتحنا القوس. هذا الشرط سي 2 اذا كان كيساوي ليسونس سالينا الشرط نقطه فاصله 120.
نقطه فاصله كنفتحوا سي اخرى، عاود سي جوج اذا كان كيساوي ماس نقطه فاصله 150 ما كانش 200. صافي غادي دابا نكوبيوها ونجربوها مع بعض. ها هي كتلاحظوا لي هما ليسونس هما جاو 120، اللي هما ماستر هما جاو 150، اللي هما دكتوراه هما جاو 200. يعني داكشي هو هذاك. سي بون. دابا هنا عندنا لو نومبر دو زور. دابا هذا شحال الصالير كيتخلص نص ساعه، شحال كيتخلص في الساعه. هنا لي نومبر دي زور شحال خدم. دابا نتوما اغلبيه منكم غيقول لي المونطون غنضرب الصالير اوغير في لو نومبر دو زور، ياك؟ دابا اذا كان خصنا نعملو تساوي نضربو هذه في هذه. ولكن دابا حنا هنا عندنا واحد السؤال كيقول لك ما خصكش تستعمل هذه الطريقه هذه. بلاتي نشوفو السؤال شنو كيقول. قال لك calculer le montant à payer sachant que pour un vacataire le nombre maximum des heures à payer est de 32 heures par mois. شنو فهمتوا؟ قال لكم غتحسبوا لي مونطون à payer علما ان الفاكاتير العدد الساعات الماكسيموم اللي كيتخلص 32 ساعه في الشهر. يعني واخا الفاكاتير دابا هنا كاين شي فاكاتير خدام اكثر من 32، واخا هذا خدام 36 هذا غيتخلص على 32 ساعه ديالو، ديك 4 ساعات ما يتخلصش عليه. سي بون. دونك دابا هنا عندي الحالات. دونك شنو غنستعملو؟ بغيتي نمسحو هادي ونمسحو هاد الطابلو هذا. دونك شنو هما الحالات اللي عندي؟ اذا كان فاكاتير ياك او لو نومبر دي زور ياك اكبر من 32، شحال غيتخلص؟ غيتخلص 32 ساعه ياك 32 ساعه مضروبه في لو نومبر دو زور اللي خدم. لو نومبر دي زور اللي خدم. واش فهمتوني؟ اذا كان فاكاتير وعنده لو نومبر دو زور اكثر من 32 يعني 33 34 40 هذه شحال غيتخلص هو؟ شحال خدم هو هذاك في الصالير؟ شحال غيتخلص؟ غيتخلص 33 ساعه، يعني غيتخلص 33 ساعه مضروبه في الصالير اوغير اللي كيتخلص به. صالير اوغير. حاله اخرى، اذا كانت حاله اخرى يعني لي زوط الحالات اللي بقاو شنو غنعملوا ديك الطريقه العاديه، يعني كنضربوا صالير اوغير مضروبه في لو نومبر دي زور. يعني غنعاود باش تفهموا، هي المونطون النورمال شنو كنخصنا نعملوا؟ نضربوا الصالير اوغير في لي نومبر دي زور. هي اللي عندي هنايا الصالير اوغير في لي نومبر دي زور. ولكن اذا كان فاكاتير وعنده لو نومبر دو زور اكثر من 33 يعني عنده 33 34 35 غنضربوا غير 32 في الصالير اوغير ديالو. يعني واخا هو خدم هنا 36 ساعه ضربتينا 33 ساعه شحال كيتخلص في الساعه. دونك شنو كيبان لكم هنايا؟ هنا كيبان لنا بان كاينين هنا جوج ديال لي كونديسيون باش عملنا 33 في الصالير اوغير، والحاله اللي بقات عيم الصالير اوغير في لو نومبر دو زور. يعني غنخدموا هنا سي مع اي. وشحال عندي دليكا هنا؟ عندي جوج، يعني غنستعملوا سي واحده. الا جا نخدموها مع بعضنا غنعملو تساوي سي، غنفتحو القوس، غنعملو اي، غنفتحو القوس حيت هنا عندنا اي. اول شرط هو فاكاتير. فين عندك اول ستاتيو؟ بي جوج، غتعمل لنا بي جوج ها هي تساوي ما بين كيومي فاكاتير. غنشد كيومي نقطه فاصله. الشرط الثاني لي نومبر دي زور. فين عندنا لي نومبر دي زور؟ ها هي او جوج. دونك غنعمل لنا او جوج. شنو غنعملو ديك الساعات؟ اكبر من او تساوي، لا اكبر قطعا من 32، خصو يكونوا اكبر من 32. غنشدوا القوس ضمن ديال اي نقطه فاصله. اذا تحقق كان فاكاتير وعنده لو نومبر دو زور اكثر من 33 شنو غنعملوا؟ غنضربوا 32 ضرب ياش الصالير اوغير. فين عندك الصالير اوغير؟ ها هي دي جوج، دي جوج نقطه فاصله. شنو كتعني هاد النقطه فاصله؟ يعني ماشي هو فاكاتير عنده ساعات اكثر من 33، هذه اوغ ما كنعملهاش. دونك نيشان غنضربوا الصالير اوغير في لي نومبر دي زور. فين عندي الصالير اوغير؟ دي جوج ولو نومبر دو زور او جوج. دونك غنعمل هنايا دي جوج وغنعملو هنايا مضروبه في او جوج وغنشد القوس. صافي اجي نجربوها مع بعضنا. ناتي صافي ها هي. يلا اجي نتاكدوا دابا نتاكدوا. دونك شنو عندك هنا ضرب 120 في 24 جات 28800. اجي نتاكدوا. ها 120 ضرب 24 صافي. هنا ما كاينش شي مشكل حيت هذا واخا عنده فاكاتير ما عندوش الساعات اكثر من 32. اجي نشوفوا هذه نورمالمون نتوما كنتو غتقولوا لي نضربوا 200 ضرب 36 ساعه. هو مسكين خدم 36 ساعه ولكن هو ما يتخلصش يتبع لكم 200، يتخلص غير 6400. علاش؟ حيت هو خدم اكثر من 36. شنو قلنا اللي كيكون اكثر من 36 شحال كيتخلص؟ 32 ساعه
مضروبه في 200. يعني هاي السالب 40. يعني اللي خدم كثر من 36 هذاك شغله. اجي نجربو هنايا، دابا هذا خدم 35 ساعه يعني كثر من 32، ولكن واحد تخلص 32 مضروبه في الصالير اوغير ديالو 120. يعني داكشي صحيح. سي بون. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا. ما تنساوش اذا عندكم شي مشكل ولا شي حاجه خليو كومونتير في الفيديو. ما تنساوش تابوناو في لاشين، تاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد، تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. انا خصني نوصل ل 1 كيلو ابوني في اقرب وقت ممكن. طبعا اذا شفتوا القناه كتستاهلوا داكشي. وبون كوراج والى الفيديو المقبل ان شاء الله.